السلام عليكم الخوت، صباح الخير عليكم. شنو كاين؟ كاين واحد البرد عنده الدبلوم، هاد البرد هذا مكمل قرايته وعنده الدبلومات صحاح، ما غاديش تفاهم معاه. ولكن هاد ال sac de couchage، هاد ال doublage، الله الا يسلم. شوفوا ليا فين نعست، راه داك النهار ما وريتش لكم فين بيت مع الليل، مع اللي جيت مع الطريق وظلام عليا الحال. الله الله على جو كي داير. جيت مع الطريق البارح، زيد تلقيت هاد الفجوة هادي وطلعت معاها وبيت هنا. شوفوا ليا الجو، جو بحال الا غتكون الشتا ولكن ما غاديش تكون، يقدر تطلع عاوتاني الشميسه مع واحد شوية غتطلع الشمس. يا سلام على جو ناضي، الجو مورايا الجبل، الجو من داكشي واخا كاين شوية البرد ماشي مشكل، ناضي. ها هي الطريق فين دايزه. اليوم غنمشيو لارفود. فين باشيطه الخوت؟ شفتو كاين هنا واحد جوج تاع بالليل مدابزين، ما عرفتش واش مدابزين على هاد la zone ولا كيفاش. والله الا مدابزين هنايا بالليل كنسمعهم. قلت يقول لي هذاك طلق منا صاحبي طلق مني، قال لي والله ما تفك معك. هذا هو الكوان، ها هما الواحد تبارك الله. قاعد الايامات من هنا حتى المرزوقه ما نتبعوا غير الواحات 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 الواحات. سير شوف البلاصة كي دايرة، يا سلام. دابا نهبط نقطع، واش نقطع القنطرة ولا نمشي هكا؟ نمشيو نتحركوا الخوت باش نوصلوا اليوم ارفود. جمعت ال paquetage ديالي، جمعت المسائل ديالي، رتبت المسائل، ما علينا نقولوا démarrer. طلعت هنا في الظلامه الخوت، وهنا تيحطوا فيه داكشي ديال القنطرة وداكشي، يقدر يكون هنا المسامر، ما رديتش لهم البال. هي الشميسه شفتوها، ولكن كاين الغيوم ما غادي تبان حتى لديك الوحدة ولا الجوج. سير على بركة الله، سير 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 سير. ها حنا الطريق هنا من داك الشي الرفيع، واش فراسكم؟ اودي عرفناك جاي انت قد قد، سخط اللهم عرفناك اصاحبي واش جاي بسرعة، عرفناك. الطريق من داك الشي الرفيع الخوت. على بركة الله نبداو النهار ديالنا، نشوفوا بعد غدا واش غنوصلوا مرزوقه ولا لا. كاينه واحد القنطرة قطع الواد، ولكن ما ظنيتش واش هذيك هي الطريق اللي غادي نتبع. لا، الطريق اللي غنتبعها كاين على اليسار. غنمشي واحد شوية غنلقى واحد جوج فيلاجات عاوتاني صغار تما، راه يكونوا القهاوي وغنفطر ان شاء الله. داك البيضة ما عمرني خصتو، 12 بيضة مازال ما قستها ما والو. خليهم حتى لطريق زاكوره، مع دابا مع البرد ما كيخسر ما والو، يعني كاين الموجود بلا ما نبقى نفطر، نمشي للقهوة وتفطر وديماري. شوفوا ليا الجو، اللهم بارك على الصباح الباكر. شوف والله الا camping، او قلبت عليه البارح ال GPS وما لقيتوش. camping 2 كيلومتر باش داخل، والله الا 2 كيلومتر. كاين في هاد الواحه هادي فاش كاين داك ال camping عاوتاني، ولكن ماشي مشكل، كاع ارض الله camping، فين ما مشيتي camping مع راسك. هنا الاخوان دابا انا نمشي نيشان، ما غندورش على اليمين، انا غنمشي نيشان. هنا الا بغيتي تخيمت الزريقات، الزاوية الجديدة. انا ما غاديش نمشي للزريقات لحقاش ما عنديش الزرقات. هما الناس اللي كيعرفوا يسافروا، شفتوا؟ الله يحفظك، شكرا. الزريقات هي هادي. انا كلشي فيه، كلشي تما دابا ما يحتاج والو هو باقي. شي هادي كي دايرة اللهم بارك، فيها القوام، كاع القوام كاين تما. مميزة واحد ال caniche، واش فراسكم بان هاد ال caniche تيكون حار؟ والله الا هادي الشوايه ديال اش كيدير، وديال الشوايه بالله، راك غادي الشوايه. جابو شو يلا يلا نمشيو للواد اللي تشوف لفان، والله الا لفان. شوفوا لي البحير تبارك الله، والله الا caniche. جابو شي قاوري هنا وتخلى عليه مسكين. زاكورة 308 د الكيلومترات، 300 كيلومتر اللي باقية ليا لزاكورة تبارك الله. لكن ماشي مشكل، هانيه كلشي على الواحد. شوف بيكالا ممنوع، بيكالا ممنوع لحقاش يلاه كيقادو هاد الطريق، يلاه يديروا ليه الهامش. واخا انا جاي مثلا ضرب كيلومترات باش نمشي لزاكورة، باش نمشي لمرزوقة، جيت لهنا ولقى بيكالا ممنوع، اش غندير ليها؟ نحطها في الواد هنا وتمشي على رجلي ولا كيفاش؟ ولا نهزها على ظهري ولا كيف؟ الله يهديكم اصاحبي، كونوا بعقلكم شوية. هيا الطريق يلاه داروا لها الكودرون، مازال ما تخططات، مازال ما والو، مازال ما داروا الخط متصل وغير متصل. داكشي علاش داروا ممنوع البيكالا. دابا هنا الخوت، هنايا قصر الربيت، قصر الربيت كتبعو البلاغمه الزاوية القديمة، قصر الربيت. كاع البلايص هادو كتسمع غير قصر قصر قصر، يعني كاع جهة الشرقية، فيكي، عين الشعير، بودنيب، الرشيديه، كلشي كان زمان زمان كي زمان كيلقبوهم بالقصر. كل بلاصة فيها الناس ديالها والحكام ديالها، داكشي علاش كيسميوهم قصر. واخا تشوف هاد البلاكه قصر ما تشوف لا ما تلقى لا قصر لا والو، زعما كيسميوهم قصر. قصر الربيت، غدرون جديد هذا. مسكنه الوقت هنايا والله الا مسكنه. كاين القهوي فوق الطريق بانوا ليا ماشي هنايا، الزاوية القديمة واخيلا فاش بانوا ليا. نمشي نقصي عندهم شي حاجة ان شاء الله. دار التمور والعسل الاصيل. هنا التمر الخوت كيتباع هنايا دابا، شفتوه مكازا. ها هو قصر الربيط، طريق ارفود، التعاونية الفلاحية، دار التمور وفوس. اللي بغى التمر شي حاجة يشريه هنا. بانت لي هذيك المكازا هذاك 100% شي فريكو هذاك الخوت، ها هو كبير هذاك 100% الفريكو باش كيخبيو التمر. هذا يلا حفر هذا البير هذا، شتوه مازال كاع ما دار ليه لا شاريج لا والو، الماء كيطلق الماء لبرا direct. هذا الفريكو ديال التمر هذا ماشي ديال الغاز الخوت، باينة ما كاين، ماشي قلت انا واش dépôt ديال الغاز. الفريغو ديال التمور ديال المنطقة تما فين كيستوكيوه. سير على بركة الله. هنا كاينين الحوانت هنايا. شوف البناية، شوف البناية كي كانت. كاين غير اللوح، اللهم بارك. ضربوا لي على الزواق. انا مازال ما لبسوا لي القدرون، يلا كيقدوا فيه دابا. هنا هما الماكينات ديال القدرون فين واقفين. هنا مجموعة مدارس الزاوية القديمة. هنا الزاوية القديمة هذه الخوت، مجموعة مدارس الزاوية القديمة. شوف واحد اللهم بارك كتبان هنايا، واحد الدار تبارك الله. عالم الله كي كانت هاد الطريق هادي، دابا راه يلاه وسعوها ودوزوها، معناتها يكون عليها الضغط. هادي هي طريق مرزوقة والريصاني رفود. ندورو مع هاد ال virage نشوفو شنو كيتسنانا. واحد المقبرة عاوتاني الخوت، مقبرة عاوتاني ما ليها لا صور لا والو. صافي دابا عاد عرفت بان هاد المناطق هادو ما كيديروش الصور للمقبرة، كيخليوهم هكاك. قطرون نيلو، هاد الطريق القديمة فين كانت دايزة، هاد الطريق الجديدة فين دايزة دابا. كانت تما طلعة، دابا حفروا كاع الجبل مزيان، راه غير الامكانيات وغادي تقاد الطريق. شوف كي كانت في الاول كانت طلعة، شنو كان خصهم؟ كان خصهم الامكانيات باش يحفروا. دابا اللهم بارك البوكلان حفروا الجبل قادوه، ما بقات لا طلعة لا والو. باش تشوفوا معايا البلان كيفاش داير. واحد الجامع يلاه تبنى، كانوا هنا الاشغال الحمد لله، تلاقيت مع الاشغال سهلة وصافي. ما غادي نشبع هنا الغباريه وغنشبع الحفاري، نقدر كاع نتلاقاهم باقي في القدام مازال ما قد والو. شو هنا كي داير تبارك الله. شوف هنا الطريق منحرفة، هنا باقي كيقادو فيه. هذا السوق الاسبوعي، سوق الاربعاء. حيت الخط جاكيطه مع سخنات. هاد البلاصة هادي سميتها البلاغمه، وكاينه واحد البلاصة اخرى سميتها شي سمياس، والله الا مشكلة. هنا كاينه البلاغمه وكاينه البطاطحه، البلاغمه البطاطحه. والله الا لا فهم بالله. غنمشي شوية لقدام غنلقى القهاوي، شوف واش غادي نلقاوهم كيديروا فطور ولا شدوها شي براد. الاشغال الخوت. كيدوزو هنا الطوموبيلات مع يلاه كبوات التفنه هادي، كيجيبو معاهم العجاج. شوفوا هاد القهوة هادي هي الاولى، الا ما كايناش نمشيو لقدام. كاين هنا المقاهي، كاينين هنا الخاوي ديال الخضرة ولا ديال التمر. الخضرة هنا. هذا ما كيديرش الفطور، قال لي سير عند شي واحد لقدام هنايا. حتى شحال ديال الغباريه كدوز هنايا. هذا هو، سولت هذا مول الدجاج قال لي شوف هذا مول القهوة نيت، شو غنعتق نروح سميتها. الحمد لله يا سلام. دابا صافي هاد السيمانة كلها مشمسه. مقهوه مطعم فضاء الربيع. وقفوا هادي هنا باش تشمش مزيان، اصلا ما كاينش فين نهبطوها. انا الخوت كيما العادة البيض واتاي والفرماج، الفرماج غيجي في الطريق ان شاء الله. يا سلام. صافي الاخوان، فطرت هنايا من داكشي الرفيع. دابا غنشدو الطريق لارفوت، خصني نوصل اليوم لارفوت. شوف شوف قندهار، والله الا قندهار. اليوم خصني نحاول نوصل لارفوت، باقي لي شي 5 سوايع، لا غير 4 سوايع، 4 سوايع وشي 4 سوايع ونص. ان شاء الله نوصلوا لارفوت، نباتو في ارفوت باش غدا نفوتوا الريصاني مرزوقه. داكشي رفيع، يا سلام. حديده وليدي، اللهم بارك. الناس عندهم الحديد، حنا عندنا الجلق. نجيب شي رمانات عند هذا، باش نجيب شي رميمينات. قال لي هذا كيبيع الرمان، نجيب واحد الرمانه وواحد التفاح. ميزة. السلام عليكم. كاين شي هذا هنا هذا الرمان هنا، عام الله كي داير رمانه مغمضه. شي تفاحه. خديت واحد رمانه اللهم بارك قداش، واحد تفاحه. قال لي 150 ريال صافي، وانا نعطيه 10 دراهم. قلت لها الله يسخر لك. دابا هادو دابا مزيانين، شد بهم الستون. طريق منحرف الله يرد به مسكين. هاد الخناشي هادو ديال الاسمده الخوت، الاسمده ديال التربه ديال المجهول. ها المجهول شفتو، راه هما كالكتبان الرمليه بداو من هنايا الاخوان، من ارفود. كاين شويه هنايا ومرزوقه كتبان الرمليه. والله الا التيريكس، كاين هنا واحد التيريكس الخوت كيسحب لينا واش نقارضو، ولكن مازال ما نقارضو. عندنا في المغرب شي تيريكسات، شي تيريكسات قداش هما، كل واحد اش من قطاع فاش خدام، وما بغاوش ينقارضوا عندنا هذوك التيريكسات. ها اللي مكلف بالدواء، ها اللي مكلف بالمازوت، ها اللي مكلف بالصحة. شي تيريكسات عرفتي قداش. بايع حليب الناقة، واش بايع حليب الناقة ولا حليب الإبل؟ بلاكا قد الجمل حقيقي، واش فراسكم راه ما صغير قد الجمل. حليب الناقة، شوفوا المجهول. هاد البوابة جميلة، فيرما هادي، فيرما وبرج واقيلا. كاين هنا قهوة، شربت أنا القهوة ديك الساعة، شربتها تا وتبعتو قهوة، تقهمت والله إلا تقهمت. غنشوف غير هاد التيريكس، هذا تيريكس. واحد الطاجين اللهم بارك. هذا سميتها مقهى التيريكس. القهوة وبرج واقيلا في نفس الوقت. راه ماشي ها القبص باش قادو، والله الا داك اللي قادو خطير. تخيلوا معايا واش هذا هو الديناصور اللي قد هكا داير، تبارك الله. تيريكس. نقرضوا الديناصورات، ولكن باقي عندنا شي وحدين شادين شي قطاعات حيويه في الدوله، حتى هما خصهم ينقرضوا، ولكن راه والله ما ينقرضوا لك هذوك بالله، عندهم المناعه مسخت. راه هما الكتبان الرمليه. دابا من ارفود صافي الريصاني مرزوقه كلشي هنا كاين الرمله. راه هما الجبال ديال الرمله تبارك الله عليه. كاين هنا واحد الخيمه بحال البازار، شوف الرايات. بانت لي هذيك الزرقاء والله الا تخلعت، قلت انا وياك ماشي ديال دوك مساخط الكريان، هي راه ديال. ما عرفتش ديال من هذيك، ديك البلد ديال ميسي سميتها الارجنتين. عين العاطي، العاطي هو الله، عين العاطي. داروا هنا واحد الخيمة فيها البازارات كيبيعوا فيها داك اللتام ودوك المسائل ديال الكوار. شفتوها كي دايرة؟ كاين واقيلا حتى شي قهوة تما. عين العاطي، قال لك الا عطاك العاطي ما تحرت ما تواطي. سمعتي؟ الا عطاك العاطي لا غنشوف واش كنعرف هذوك الرايات. كاين هاد المغرب فرنسا كتبع هذيك التحتانيه ديال الطليان، كاينه فلسطين، البرازيل، الارجنتين، كاينه السبليون، كاينه بريطانيا، فرنسا عاوتاني. لا ماشي ايه وحده كتشبه ديال فرنسا ولكن في شكل. كاينه الاتحاد الاوروبي، هذيك المانيا، والتحتانيه الجايره الشين ديال الشينوا. كنعرف هادوك، كنعرفهم. الريساني 36 كيلومتر. واش فراسكم بان الريساني هي البلاد ديال العلويين الخوت؟ قالها لي واحد السيد داك النهار في الراشدين، قال لي راه الاصل ديال العلويين هي الريساني، الاصل ديالهم هي الريساني الخوت. والله ما في راسي كاع انا، بلاد الشرفاء العلويين. اش كاين هاد البلاصة هادي؟ ولكن ما كاين حتى واحد تما. عين العاطي، واش كاين هنا شي عين زعما ولا كيفاش؟ عين العاطي لا تحرت لا تواطي. بانت لي واحد الناقة لي كاينه تما، والله الا كاينه واحد الناقة، ولكن سير سير تابعني الطريق، خصني ماشي لا رفود انا. شو مع هادي صحراء ياك؟ هذا الروكار هذا مخبي تحت من واحد الكلب مسكين، والله بغيت نعطيه الخبز. هاك اجي هاك هاك، كما مسعور هذا العجب هذا. هاك وبيزا، هاك هاك. شو مريض مسكين، هاك والله الا مريض. واش ما كيشوفش ولا؟ هاك مالو هذا؟ وقيلا عوار. وغريب هذا الكلب مسكين، مريض واقيلا. خايف منه غالي يكون مسعور هاد العجب. ضرباتو شي طوموبيل، والله الا مضروب تفو، مهرس مسكين. والله الا مهرس، ضرباتو الطوموبيل. اوف على منظر صاحبي. شوف عرفتي يديه كي ولاو هاك. هادي ما بغيتش نقرب ليه. عرفتي كي ولاو رجليه. كيعاني في صمت، والله الا كيعاني في صمت. حط ليه الخبز غيمشي. اوف عرفتي رجليه كي ولات مسكين هنا فين تضرب، ضرباتو شي طوموبيل. مشكلة صافي. شو مسكين، كارثة والله الا كارثة صاحبي. هاد الحديد هذا كيدير دابا، هذا راه ما صفاو، ما قتلوه ما حياوه مسكين. غيبقى هنا شحال ايامات عادي يتوفى. كل كل ما غاديش ياكل. انا نلوح ليه انا الخبز تما ياكلو بعدا تيموت على خاطر. واش ما كيتحركش راه يديه، عرفتي رجليه كيولاو مهرسانيت، شتيها مهرسه شرويطه. مشكلة صاحبي والله الا بقى فيا. وقلت انا دزت، انا غير شفتو مخبي، قلت انا واش خايف مني؟ هو راه انا فين تضرب، شتي نوريكم. تضرب هنا ها هو تضرب هنا، واقيلا جرو شي واحد. والله الا بقى فيه ذاك الكلب، بالله الا بقى فيه، بقى فيا. راه ما كاين حتى شي واحد اتصل بيا. دابا الا اتصلتي بالجدارميه يقول لك اش بغينا حنا، خص يكون شي رقم خاص بحال هكا اتصل بيه داري يديو يضربوا لي ديك البرا ديال الموت الرحيم غيموت. عرفتي شحال غيبقى تما مسكين كيعاني كيعاني كيعاني، عاد يدي مول الامانة امانته. مشكلة صاحبي، الا مشكلة صاحبي. واو جيو تشوفوا لي هنايا. شوف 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 شحال ديال القراعي النصارى اللي دايرين هاد الخدمة هادي، ولا المغاربة الله اعلم. قراعي هادو دابا والله الا خدامين هادو لزيت العود، شوف شحال فيهم، والله الا هادو خدامين لزيت العود الخوت. عندهم القرعة هادي كتسد، والله ها هي ايترو، غتحيد لها التيكيتا وتغسلها مزيان. يا سلام، الله يعفو على الجميع. مشروع مكافحة زحف الرمال، شفتو كاع هنا دايرو دوك الكروات وعمرو كلهم عمرو. مشروع مكافحة زحف الرمال، كيجيبو الجريد ديال النخل كيديروا المربعات صافي، كيبقى داكشي هو هذاك. واحد البلاكه مكتوب فيها صلي على النبي وابتسم. شفتوا معايا هذا اللي كتب هذه الكتبة هذه، صلي على النبي وابتسم. بلاكه صلى الله عليه وسلم. شفتوا الكروات راه بداو كيعمروا، شي فيهم عمر شي مازال. خطيرة هاد الطريقة هادي، كروات لمحاربة الرمال، رمال مرزوقه، بغاو يخليو مرزوقه تبقى تما ما تمشيش. شوفوا الثلج كي كيبان بعيد. يا سلام، مرزوقه 71 كيلومتر، مرزوقه 71 كيلومتر. وحتى غدا اللهم بارك. شوف هادشي يلاه قادو جديد، شتي البقايا ديال الجريد، غيكون هنا داك الشوك ديال النخل يقدر يبياسي ليا الرويضه. خصني رد البال، رد البال نمشي مع القدرون حسن. قطع على داك الشوكة مشيت صافي، لكن شكون غيخليك تمشي على القدرون؟ شكون هذا اللي غيخليك تمشي على القدرون؟ البقايا ديال الجريد هما هادو. انا بغيت غير نعرف شكون اللي ابتكر هاد الطريقة هادي، شي واحد ابتكرها. كروات 6 ايام. واه واحد الديكور خصني نطل هنايا، شي بحال احواض السمك، والله بحال شي احواض ديال السمك صراحة. داك اللي ابتكر هاد الطريقة ديال الكروات الله يعطيه الصحة والله. دابا راه كيعمر هنا بالرمله، شحال قد هادي دابا من عام باش تعمرها، فيها متر تقريبا. وشوفوا الطريقة، شوف السلك وكيديروا الجريد النخل هكا، ولكن العيب ديالو هو الا لحتي واحد شي وقيده هنا كلشي هادشي غيمشي. هذا هو العيب ديالو فقط، طبيعي 100%. راه كانوا هنا قدام. اي والله الا كاينه la trace ديال الحنشه الخوت، والله الا la trace ديال الحنش هذا. شوفوا راه القدام ها هما، راه مشاو عمرو، يلاه داروا الجداد عاوتاني، شفتوهم؟ يلاه فكرت انا، يلاه بانوا ليا. système واعر والله الا système واعر، محاربة الرمال. حتى الجهة الاخرى راه الكتبة الرملية لهيه، واحد التهويده اللهم بارك، تهويده وما فيهاش الهامش. الا جا دابا شي واحد غيزيرني هنايا. وهاد القنطرة ديال واد زيز عاوتاني تلاقينا مع السي الواد زيز، تلاقيت مع واد زيز عاوتاني الخوت بعد بعد يومين هادي باش ما شفتوش. شي خصني نسربي لحقاش ما عنديش فين نهرب هنايا، غيجي شي واحد غيزيرني. كاين الفوسي بغا ليا شوية وسط هاد الصخر. شوف اللهم بارك فين دوزو الطريق. الطريق هنا مزيره، غريب ما داروش الخوت، ما وفاوش شوية زعما اللي جا باش يضوبلي ولا اذا طرات شي حاجة. وهنا كيدوز الماء، شوف ها واحد جاي، ها واحد جاي مورايا عاوتاني. الله يحضر السلامة وصافي. لا هذا الموتور هذا اللي غيدوز هنايا، هذا هي الموتور هذا. الحمد لله ما جاش شي كاميو، كون جا شي كاميو غنحلو هنايا. وهاد الزيز العزيز، ها بحال هادشي راه كيدير الفيضانات، بحال هادشي خص يتحيد هاد النبتة هادي، تحيد هادشي ويتنقى هادشي. وهاد الزيز العزيز، شوف واش جاب الماء هذا ولا لا، ولكن فين غيجيب الماء؟ الله الا فيه الماء باقي خدام، فيه الماء الخوت، فيه الماء جاري، فيه الماء جاري ماشي ديال الماء جاري. والله الا باقي الماء خدام، يا سلام. تبارك الله، شوفوا الماء. واد الزيز، ها الماء ديال العين ها هو راه صافي، داك اللي كيجي، وهذا راه ديال الشتا، ولكن هذا راه كيبان صافي شوية حتى هو. ما عرفت فين كيدي هذا، كيدي المرزوقه دي النواحي المرزوقه لهيه. احفظك اخويا. هاد ال poteau هذا باش كيعبروا المنسوب ديال الفيضانات، شحال ديال الامطار. ناري الشرطة دازو غيقول لي حيد. واد زيز، ما عرفتش امتى جاب هاد، ما عرفتش الخوت امتى جاب هاد الحمولة. شوف راه كان جاب واحد الحمولة كبيرة الى درجه ان هادي راه تشققات الاخوان، شفتوها هاد القنطرة هادي، شوفها تشققات هنايا. يا لطيفة ودي، ملي هنا شي حاجة كتعوم، واش الجران واش الحوت، 100% غير الجران هذاك. والله الا هاد القنطرة كلها تشققات هنايا. كان شي خطره واقيلا جاب الحمولة وزيرها. دازت هنا الشتا الخوت، والله الا دازت هنايا. شوف الضايات د الماء، راه الصحراء ملي كطيح فيها الشتا كتولي كلها ضايات. شوفوا لي الغيوم كي دايرين والشمس، واحد الديكور من داكشي. دابا الواحد ديال ارفود كيبانو، شفتوهم؟ غادي نبداو دابا في ارفود، الدخول الى مدينة ارفود. واحد البلاكه عاوتاني مكتوب فيها صلي على النبي محمد وابتسم. هاد البلايك هادو واش ديال شي مشروع ولا شي واحد نيت اللي دارهم على ود هاد الصلاة على النبي؟ كنظن واقيلا شي واحد اللي دارهم وكتب فيهم صلي على النبي محمد وابتسم صلى الله عليه وسلم. والله الا معلم تبارك الله عليه، غيدي الاجر. صلي على النبي محمد وابتسم صلى الله عليه وسلم. ها هو ارفود، باقية ليا 10 كيلومتر. واحد l'hôtel الخوت فين مبني، راه اوتيل هذا. اوتيل فيه la piscine على برا، هو طبيعي تعوم في الغدير. hôtel شو الرايات؟ واش اوتيل هذا ولا camping ولا hôtel؟ hôtel هذا، hôtel luxe، luxe de luxe هذا. دابا هذا ال luxe de luxe. هادشي باش زوينة الصحراء، كدير هاد الضيات هادو تيكونوا فيها الضيات كترجع ليها الحياة. شوف الضيات اللهم بارك، شوف الضايا هادي دابا غيشربوا فيها الطيور، غادي يستافدوا منها الحيوانات. هاد البلاصة واقيلا سميتها البروج، لحقاش هاد المسجد هذا مكتوب عليه مسجد البروج. غادي نمشيو دابا نهبطو ندخلو للواحات، الدخلة ديال ارفود. هو هذا قصر البروج، قلتها لكم قصر البروج. شوفوا الكتبان الرملية، شتوهم قداش كاين هنا الكتبان الرملية. قصر البروج، البروج ماشي هنا فين، ماشي هنا اللي معروفة بالخرفان. كاين واحد البروج عاوتاني في تكاله ولا عبده ولا فين، هذا غير مسميه هكا وصافي، قصر البروج. شي واحد كيبيع هنا واقيلا ال détail ولا الخبز ولا قصبات فندق شريكي. داير بحال شي قصبة كما قلت لكم. عرفتي غندخل باقي السي، عرفتي شحال غادي نضرب باش نوصل للداخل ديال ارفود. هنا راه يلاه البدايات ديال الواحات، غادي ندخل وسط الواحات وسط الواحات وسط الواحات سير حتى للداخل. يعني باقي وباقي شي ساعة ونص للمغرب، يعني يقدر يشدني الظلام في الطريق ولا نبات وسط الواحات تما حتى الغدا ونكملو بحال والو. ما بحال هاد اللوطيلات ماشي بحال ديال الماركة ديالي. اش كي داير؟ شوفوا ليا كي داير، شي حاجة الهربه الهربه، ولكن كيصفر ما فيه حتى شي واحد. الدخلة نعطيوها 10 على 10. يا سلام شو كي داير الدخلة ديالو، كي دايرة الهربه، والله الا الهربه بالله. اوتيل، عرفنا اوتيل قصر تبارك الله، الا قصر، الله يعاونكم. ها الغيوم بداو كيطلقوا الدموع، شفتو؟ والله الا بدات كتنقط الشتيوه، باين هاد الغيوم هادو ما غاديش يدوزو الا ما تلقوش الشتا هنا. غيطلقوا شي شتا تكون مجهده واقيلا. في كيبانو كحلين دابا، هذيك الكحوليه راه الماء هذاك، واش فراسكم؟ الماء هو اللي مخبي تما. ها واحد لوطيل عاوتاني شي حاجة الهربه ترى بزاف. دابا غندخلو مع الواحات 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 الواحات، سير واحد المسافة. تجنبوا اسباب الحريق. السلام عليكم خويا، بخير احضاك. روح شوفوا لي الفنادق كي دايرين. شوف فنادق عالمية هادو. تشوفوا لي الدخلة كي دايرة. عرفتي شحال ديال الماطر كاينين لي ديال الرملة، داك سميت والديهم كاع. قصبات فندق شلوكه، شلوكه طارا شي حاجة الهربه عالمية. هذا انا عرفتي ما بغيت نمشي ليه، ولكن تتكون عندي الحساسية الخوت، كتجيني الجربه الا دخلت بحال هادو كتشدني واحد الجربه في شكال، ما عرفت علاش. الجو ديالهم خايب. اما انا راه نمشي ليه، زعما يسحب لكم انا مشيش ليه، ولكن الجربه خايبة، الجربه خايبة الخوت. حنا دخلنا وسط الواحات، شربوا هاد الواحات مزيان. شوف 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 الغيسه، والله الا شربوا مزيان. واحد ال camping الخوت، سولوهم الخوت نقدر نباتو عندهم. Camping camping. اش بان لكم في هذا الجو هذا؟ اش بان لكم؟ شوف شوف الواحات كي دايرين. شوف هذا الجو هذا تيكون كيسميوه الهدوء قبل العاصفة. تيكون هذا الهدوء هذا الثقيل، واحد شوية كيضرب البرق، واحد شوية كتسمع الشتاء. هذا هو الهدوء قبل العاصفة. طوس 83 كيلومتر. كاع هاد الواحد كيوليو البيسينات الخوت ملي كتكون الشتاء. يعني هنا الا جاب الله انت جيتي ولقيتهم ناشفين ودرتي la tente وجاب الله جات الشتاء بالليل، تعول انك تعوم مع راسك. شوف كي دايرين، شوف يا سلام الهدوء. ولكن دابا غتشوفوا الشتاء، انا فين قلتها لكم. دابا شوفوا هاد الغيوم هادو غيطلقوا الماء. اصبروا واحد شوية، اصبروا حتى نوصل للرفود، الله يرحم لكم الوالدين ويطلقوا الماء. هنايا قصر المعاضيد، المعاضيد سميه غريبة، قصر المعاضيد. يجب عليكم تخفيف السرعة الان. انا خففتها من نهار خرجت من اكادير. السلام عليكم، الله يعاون. واحد الواد هنايا، واحد الساقيه، بارك الله. والله الا هاد الساقيه، هاد الواد هذا عامر بالماء. يجب عليكم تخفيف السرعة الآن. كيقادوا باقي هاد القنوات هادو، شفتهم؟ الساقيات كبار هنايا. قصر المعاضيد. قصر المعاضيد. هذا الطرف هذا يلا طاح. تحياتي. احنا دابا شادين طريق ارفود. هنا سميتها، كاين هنا دار الزاوية، متحف تافيلالت. ها ارفود باقي ليه 4 كيلومتر. ارفود 4 كيلومتر. اهلا وسهلا. مرحبا. هنا وقيلا سميتها دار الزاوية ولا شنو؟ المهم مكتوبة هنا دار الزاوية فوق ال GPS، متحف تافيلالت. دور وسير الارفود. دار الفنون المعاطيد، المعاضيد. كنت شو واحد البوابة تبارك الله، شو بوابة جميلة. ضربوا لي على واحد التحفة هنايا. شنو دار هنايا؟ واحد الحفريات زعما، شوف حجر، كلشي على هذا الديكور هذا الجميل. واحد l'auberge عاوتاني، auberge. واخيرا وصلنا للمدخل. احنا الاخوان غادي ندخلوا الارفود. ارفود. مرحبا بكم في مدينة ارفود. احنا دابا دخلنا كليا الارفود، الساقيات ديال الواحات. كاين هنا ال barrage ديال الشرطة نعماس. هاد الكارتكا هنايا، هاد الكار هذا تكا لهم هنا، والله الا تكا. الطريق، هاد الطريق جديده، والله الا طاح مسكين في بحال هنايا مع شرب هو يطيح بين يمين تحتها وصافي. دابا خصو ال dépannage باش يطلع هذاك. مع الاشغال شتو بحال هنا فاش طاح مسكين. تشوفوا ليا هنا كي داير، راه فايت لشي واحد عاوتاني طاح هنا. معاد كاين هنا الاشغال. هذه هي ارفود، تلاقينا مع الاشغال. كاينه هنا مدفونة، واحد القهوة مكتوبة. يلا كنت غنسى هاد المدفونه هادي، خصني ندوقها. ارفود كيقدوا لها الدخلة والمسائل، ولكن واحد الكار مسكين تكا ليهم في واحد الجنب. هادي مدفونة، واحد الخبزة عجيبة مملوءة، خبزه عامرة بالدواز، غندوقوها ان شاء الله غدا. مدفونة هذه هي ارفود الخوت، ارفود ومن لا يعرفها. صافي وصلنا لل centre. نزيد باقي شوية عاد نلقى واحد جوج فنادق هنايا. ارفود يا ارفود، زنقه واد ذهب. بازارات، مسائل. زيدوا باقي شوية لقدام. هذا هو الشارع الرئيسي اللي كاين هنا في ارفود، الشارع الرئيسي. خصني نمشي نشوف هو الاول شي اوتيل عاد نجي نقصي عند هذا. كاين هنا الاشغال كيديروا ال pavé وداك الشيء، غيكون هنا ناضي هنا لقدام غيصرعوا هادشي. تلاقيت مع الاشغال وصافي. كاين هنا اوتيل تافيلالت، شنو نسولو؟ مسدود هذا، شتوه فيه الاشغال، مسدود مطرق. الا مطرق. كاين واحد اخر لقدام نشوفو هذا، ولكن واش عنده شي couloir فاش ندخلو هذه الدبابة عاوتاني؟ غيكون عنده القهوة تمايا مزيان. شنو نشوفو هذا كيفاش داير. ها هي الكروسه الخوت، غطيتها هنايا كتبقى هنايا صافي. راه شديت هنا واحد الليلة، شدينا الليلة نمشيو نشوفوها كيفاش دايرة. صافي ندي معايا غير هادو اللي غيتشارجاو. كروسه هنا راه الامن والامان. بسم الله. واو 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 على الغرفة كي دايرة. شي حاجة الهربه الاخوان. هادشي اللي جبت معايا وقيلا كم. شوفوا لي الغرفة كي دايرة، اللهم بارك. شوف 150 درهم فيها الفطور. عندي ما ندير. الخزانة العامة للضرايب، اهم حاجة هو الدوش. الدوش والطواليت ندوشو فيه، ندوشو عاوتاني باش نوليو بحال بنادم. مزيان والله الا مزيان. غرفة بالمواصفات عالمية. اهم حاجة هو نطلعو على الكروسه من هنايا. شوف واش غادي تبان لينا ولا لا. غاديش تبان. كاين هنا واحد ال couloir ولكن ماشي مشكل، مزيانه. كاينه هي هنا الامن، هنا الامن. صافي الاخوان، دابا اش غندير؟ غادي نمشي نقصي هو الاول عاد ندوش باش ما نخرجش باقي الذكاء. نمشي نقصي، غنجي غندوش من داك الشيء الرفيه واللي ليها ليها. صراحة زوينة بداك الثمن، زوينة. شوفوا ما لقاو هنا شي 150 درهم. غرفة زوينة والله الا فيها التلفازه، فيها التلفازه، فيها كلشي. التلفازه ما كاين اللي كيستعملها باقي. غنعطيها 8 على 10. يا سلام. مشيت الخوت قصيت واحد الخبزة عامرة بشي حاجة، مولاها هو اللي عارف باش عامرة، ما انا ما عارفش. صراحة بنينه بنينه. جبت معايا واحد الزعزع، واحد الزعزع ب 10 دراهم، وغادي نعسو ان شاء الله. مزعزع كياكل زعزع، هي هادي. مزعزع كياكل زعزع. بسم الله. ضربتها بواحد تدويشه الخوت من داك الشيء الرفيع. دابا نضرب هاد الزعزع هذا. بسم الله بسم الله، شو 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 شو. بسم الله. واعر واعر. شو شو شو. هادي ب10 دراهم، عنده وحده قد هكا ب15 درهم. واحد الدري داير الكروسه مسكين، الله يعاونو، كيقد هاد الخير. تحياتي لكم الخوت، تحياتي لكم. هادشي اللي كاين في هاد النهار هذا، حتى الغدا ان شاء الله، الى اللقاء.